المدرسي وكلشي كيجري باش الوليدات يبداو مزيان. كاين اللي كيوجد هذا الشيء، اما انا ها شنو كنوجد، حيت اكبر تحدي دابا هو انك تكون مناعة مزيانه، وهذا الشيء ما يمكنش يجي الا من ماكله صحية. وحيت النهار كيبدا بالفطور، الوجبة الاولى خاصها تكون مزيانه. عاملو عامر باللوز والعسل وزيت الارغان، وهاد المكونات راه عامرة بروتينات، دهون صحية اللي كتعاون في تقوية الذاكرة وتنشيط الدماغ، والطاقة اكيد اللي كتاخذوها من العسل اللي طبيعي وبدون اي اضافات، وبالتالي تركيز النهار كامل ليكم ولوليدات. ال paquet يجي فيه املو باللوز كيلو، البنه ما نهضروش عليها، اما الجودة راها مصدق عليها من طرف l'ONSSA. زائد ان المنتوجات ديالنا كاينين في كارفور، واحدة من اهم المتاجر الكبرى في البلاد اللي ما غاديش تبيع فيها الا ما كنتيش كتحترم les normes. شوفوا العسل دابا اللي فيه ثلاثة انواع، الزعتر، الدغموس، السدر، كيلو من كل حاجة. عندنا المناحل في بزاف ديال البلايص في المغرب، توبقال، تارودانت، ايت بعمران. غادي نعطيوك اربعة ديال les cadeaux، المورينغا، الشهده، الزعفران الحر وصابون الارغان. توصل المغرب كامل فابور. مرحبا بكم.